صباح الخير أو مساء الخير عليكم على حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة وقفة عرفات وبكرة أول أيام عيد الأضحى المبارك. كل سنة وكلكم بخير وسعادة يا رب. النهاردة هكلمكم عن فندق من أكتر الفنادق بحثا وعليه إثارة جدل كبيرة ما بين ناس بتفضله ومتعودة عليه ومتقبلاه بمزاياه وعيوبه، وناس تانية مش بتفضله قوي وتجربته كانت مش أحسن حاجة بالنسبة ليهم. في الفيديو ده هعرفكم كل حاجة بالتفصيل ومميزاته وعيوبه وكل حاجة خاصة بالفندق. بس قبل ما أبدأ خليني أعرفكم بنفسي علشان اللي أول مرة يشوفني أو يتابعني. أنا شروق بقدم محتوى عن السياحة والسفر جوه مصر وبره مصر والفنادق وأهم مميزاتها وعيوبها وأهم أماكن الخروج والفسح. فلو مهتمين بالمحتوى ده وبتحبوا السفر ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا جديدنا أول بأول، واللي عايز يسأل أي سؤال يسيب تعليقه تحت وأنا هرد عليكم. ويلا بينا نبدأ. الفندق ده هو فندق هواي بارادايس، آخر فندق باقي من مجموعة هواي. باقي فنادق المجموعة اتباعت لسان رايز، وطبعا سان رايز كلنا عارفينها وعارفين ان هي مجموعة قوية جدا وطبعا من الفنادق الخمس نجوم اللي يعني فيها فنادق خمس نجوم حلوة جدا. بس الفنادق اللي سان رايز خدتها من هواي اللي هو سان رايز الورا وسولارا، وانا كنت نزلت فيديو عن فندق سان رايز الورا. هسيبه لكم كمان في الوصف علشان تقدروا تشوفوه. طبعا فندق هواي بارادايس كان من أجدد وأفضل فنادق مجموعة هواي. هواي بارادايس هو فندق 5 نجوم صف أول في الأحياء. الفندق جديد ومن أفضل فنادق هاواي زي ما قُلت لكم. من ناحية الأكوا بارك فهو فيه أكوا بارك كبيرة، حوالي 9 أو 10 ألعاب، بس ألعاب حلوة جدًا وممتعة جدًا بتناسب الكبار والأطفال. البول هناك كتير جدًا، حوالي من 9 ل11 بول. فكمان ال ال النقطة دي برضه متميزين فيها جدًا. كمان في أكوا خاصة بالأطفال لذيذة جدًا في البول الخاص بيهم، فدي برضه حلوة أوي للناس اللي معاها أطفال. كمان في أكتر من بار، في بار على البول وبار على الbeach وبار في الreception. فتقدروا تاخدوا المشروبات اللي أنتم عايزينها في أي مكان تحبوه. الفندق مساحته كبيرة، فيه مساحات خضرا كتير. معظم كمان view الغرف بيكون view pool أو view على الbeach. فكمان view الغرف حلوة جدًا، الغرف مساحتها كويسة ونضيفة. كمان الناس اللي بتشتغل هناك الhousekeeping وبيهتموا بجد بنضافة الغرف، ولو طلبتوهم في أي وقت ما بيتأخروش. ممكن بيبقى في ضغط شوية في شهور الصيف، ف فبيكون الفندق زحمة ومش أحسن حاجة. بس كمان في كلام كتير إن الفندق حسِّن من مستواه جدًا وبقى أحسن من الأول بكتير. بالنسبة لمحتويات الغرفة فهي متكاملة، فيها كل حاجة تحتاجوها. مكيفة، فيها شاشة، كمان في ميني بار، في كاتل ومشروبات، التويلت فيه كل حاجة بتحتاجوها برضو. كمان بيوفروا مشروبات ومية في الغرف. فبجد الغرف حلوة جدا. كمان في كمان متاح نظام الشاليهات هناك. فالفندق كنظافة وجودة وخدمة فهو حلو جدا. هو ممكن اللي بيعيبه الأكل ممكن فيه تنوع، بس التست مش أحسن حاجة، جودة الأكل مش أحسن حاجة، بس التنوع متنوع. بالنسبة للأكوا بارك حلوة جدا. بالنسبة للبحر فهو صخري، وعموما هي نقطة الأحياء في الغردقة بتبقى مش أحسن نقطة بحر. فدي مشكلة ممكن تحلوها بشوز بحر، يعني تاخدوا شوز بحر معاكم علشان تعرفوا تنزلوا البحر بسهولة. الناس اللي مش مهتمة بالبحر قوي فالأكوا والبول اللي هناك هيعجبوكوا جدا. كمان في kids area حلوة جدًا للأطفال. في كمان مراجيح عند الbeach وفي كمان أنشطة تقدروا تعملوها برضه عند الbeach زي الكرة الطايرة. وفي كمان kite surfing، في كمان ركوب جمال وحصنة. دي كنت أعرف إن هي موجودة السنة اللي فاتت، مش عارفة السنة دي موجودة والّا لأ. في طبعًا مطاعم رئيسية بيتقدم من خلالها فطار وغدا وعشا، وفي مطعم خاص بالأسماك بس بيكون بالحجز المسبق من خلال الreception.
نظام الإقامة طبعًا هناك all inclusive فطار وغدا وعشا ومشروبات وسناكس. كمان عايزة أقول لكم إن نسبة الإشغال الأجنبي هناك مش كبيرة، معظم اللي في الفندق أو يعني أغلبهم مصريين. هو عمومًا مجموعة هاواي محببة للمصريين، وفي ناس متعودة على المجموعة دي وبتحبها، رغم عيوبها متقبلاها وبتحبها على كده. أنا عارفة إن في ناس كتير مش بتحب مجموعة هاواي أو بتشوف إن عيوبها أكتر من مميزاتها. بس كل يعني حاجة على قد الفئة السعرية بتاعتها. ف فأنتم اختاروا اللي تحبوه، اختاروا الحاجة المناسبة ليكم. أنا بانزّل على القناة كل الفئات، فشوفوا إيه المناسب، ولو عايزين برضه تسألوا على حاجة معيّنة سيبوا لي تعليقاتكم، وأنا متعودة دايمًا بارُد على كل التعليقات. فأي حاجة عايزين تستفسروا عنها أنا هارُد عليكم على طول. كمان في حفلات يوميًا بالليل بعد العشا. فبالنسبة للترفيه في الفندق كويس جدًا. سياسة الأطفال طفلين، طفل أقل من 6 سنين وطفل أقل من 12 سنة. بالنسبة بقى لطريقة الحجز في أكتر من طريقة. ممكن تحجزوا عن طريق مواقع الحجز زي booking أو أي موقع حجز تاني. وفي كمان عن طريق الفندق direct، وفي عن طريق شركات السياحة. كمان أغلب شركات السياحة بيكون معاها الفندق ده. بتشوفوا إيه السعر المناسب ليكم، طبعًا بتسألوا عند أكتر من شركة. المهم إن تكون الشركة اللي أنتم هتحجزوا معاها تكون مضمونة ومرخصة وليها مقر على أرض الواقع. ما تحجزوش مع أي شركة مجهولة كده، لإن في نصب كتير جدًا في المواضيع دي، وفي ناس بتعمل صفحات وهمية وبياخدوا الفلوس منكم، وبعدين الصفحة بتتقفل وما بتعرفوش توصلوا معاهم لأي حاجة. فمهم جدًا إن أنتم تحجزوا مع شركة سياحة مضمونة. بالنسبة للحجز من خلالي، أنا لسه ما بدأتش حجوزات، بس إن شاء الله باوعدكم إن قريب جدًا هاوفّر الخدمة دي، وإن شاء الله هاوفّرها بأوفرات كويسة جدًا. فتابعوني، وأول ما هابدأ إن شاء الله هاعلن عنها وهاعرّفكم. طبعًا الغردقة مش بتقتصر على الفندق بس، لأ الغردقة مليانة أنشطة كتير وخروجات كتير جدًا، وحاجات كتير ما ينفعش إن أنتم تروحوا الغردقة وتفضلوا قاعدين في الفندق بس. كمان أنا كنت نزّلت فيديو لأهم 3 حاجات تعملوها في الغردقة، هاسيبه لكم في الأي فوق، وهاسيب لكم لينك الفيديو في الوصف تحت. كمان لو حابين أنزّل لكم فيديو عن الرحلات الداخلية في الغردقة، سيبوا لي تعليقاتكم برضه. وكمان عايزة أقول لكم إن لازم تروحوا رحلات بحرية في الغردقة، في جزر هناك حلوة جدًا. كمان رحلة السفاري. في خروجات بالليل كتير أوي، كمان ممكن تسهروا سهرة في الجونة طبعًا قريبة أوي من الغردقة، فتقدروا إن أنتم تسهروا سهرة هناك. كمان قريب أوي هانزّل فيديوهات كتير لفنادق الهانيمون في سهل حشيش، تابعوني برضه علشان تشوفوا كل الفيديوهات دي. وطبعًا هتلاقوا فيديوهات كتير على القناة لفنادق كتير اقتصادية في الغردقة وفي شرم الشيخ وفي دهب. وكنت نزّلت سلسلة فنادق للعيد في شرم الشيخ والغردقة ودهب، برضه مهم جدًا تشوفوها لو أنتم عايزين تطلعوا الأجازة في أي مكان من الأماكن دي، فالفيديوهات دي هتفيدكم جدًا. كمان في أخبار جديدة للي لسه ما يعرفش، هاواي باع الفنادق بتاعته لSunrise، بس هاواي بيفتتح فنادق جديدة في الغردقة برضه. فده أكيد خبر هيفرّح ناس كتير. انتظروا فيديوهات عن الفنادق دي ومراجعة ليها، وهاقول لكم كل حاجة خاصة بيها. فما تنسوش تعملوا مشاركة ولايك، وأهم حاجة بقى تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة دي. وبالنسبة للناس بقى اللي بتحب تصيف في أماكن قريبة وما بتحبش تسافر مسافة طويلة، أنا نزلت فيديو لفندق إسترن الجلالة في العين السخنة. هتلاقوه برضو في القناة، هسيبه لكم برضو في الوصف علشان تقدروا تشوفوه بسهولة. كمان لو حابين تروحوا اسكندرية، فأنا نزلت عن فنادق في اسكندرية وخروجات في اسكندرية، هتلاقوا فيديوهات كتير على القناة خاصة باسكندرية، ما تنسوش برضو تشوفوها. كمان خروجات العيد في القاهرة واسكندرية نزلت فيديوهات حلوة قوي عنها، وأهم أماكن الخروج في العيد في القاهرة واسكندرية أماكن حلوة جدا. فبرضو شوفوها على قناة هتلاقوها.
عاوزة بقى أقول لكم على حاجة مهمة جدًا، إن إحنا عندنا في قناة فكرة وسفرية باتكلم فيها عن السياحة والسفر، سواء سياحة داخلية أو خارجية، وأفضل الرحلات اللي ممكن تعملوها في مصر سواء بحر أبيض أو بحر أحمر، وترشيحات الفنادق وأفضل الرحلات وأماكن الخروج. فلو مهتمين بالمحتوى ده وبتحبوا السفر، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا جديدنا أول بأول. ولو الفيديو عجبكم اعملوا لايك ومشاركة علشان يوصل لأكبر عدد من الناس. كمان دعمكم ليا هيفرق معايا جدا وهيساعدني إن أقدم لكم كل جديد. ويهمني جدا ان اعرف رايكم في الكومنتس، ولو عندكم اي سؤال بخصوص السياحه والسفر سيبولي تعليقاتكم وانا هرد عليكم. وباي باي.